طبعا انا كنت جبت لهم بسله خضراء اهي، غسلتها كويس، لسه مفرطاها يعني وغسلها كويس، واقول لكم انا بعملها ازاي. ادي معلقه السمنه اهي، ناكلهم النهارده بسله. انا ما بسبكش البسله اصلا، انا بعملها بشوحها كده في البصل شويه، بعد كده بحط عليها الطماطم، ما بسبكلهاش خالص، احنا اتعودنا على كده. اهي شكلها حلو ازاي، لسه جايباها النهارده ومفرطها دلوقتي وغسلتها، وهنطبخها ان شاء الله، وهعمل جنبها فراخ ورز بالشعريه. طبعا حسيت ان المعلقه بتاعت السمنه اللي انا حطيتها دي شويه، فانا هحط عليها ايه حته كمان عشان الايدين بتاعتها تبقى حلوه. وخرجت لها بصلايه اهي برضو اهي. البصلايه بتاعتي مش كبيره عشان البسله ما بتحبش البصل الكتير، وما بحطش عليها توم، يا دوبك بس البصلايه بتدبل وبنزل عليها بالبسله. المهم انتوا عاملين ايه؟ انا نسيت اقول لكم انتوا اخباركم ايه والكلام دوت. اهم حاجه ما تنسوش بقى ايه، تصلوا كده على النبي زي ما اتعودنا. ادي البصلايه بتاعتي اهي، بصوا بقى البصله بتاعتي دبلت اهي، بقت هي ما خدتش لون ولا حاجه زي ما انتوا شايفين. اول ما بتطرى شويه كده بتدبل، مش عارفه اسمها، انتوا بتقولوا اسمها ايه؟ المهم يعني خلينا في المهم. ادي البسله بصراحه حبه الجزر دول. البسله الاول كانت ب50 جنيه، دلوقتي بقت ب35 جنيه. ايه يا ماما؟ اهي انا ما بحطش توم على البسله، بفضل اقلب فيها كده لغايه ما بتنشف خالص، لو فيها ميه ولا حاجه وبتنشف، وبعد كده بنزل عليها بالطماطم. شايفين انا لسه بقلب فيها اهو، لسه ما حطيتش الطماطم، ما تستعجليش عليها، تفضلي قلبي فيها كده اهو لغايه ما تنشف منك، الميه بتاعتها بتختفي خالص من قلب الحله اهو. احنا مش مستعجلين، انت وراكي، انت خلاص دخلتي المطبخ علشان خاطري تطبخي، يبقى نصبر كده وخلي روحنا طويله عشان اكلنا يبقى طعمه حلو اهو. ما تدلقيش هري في هري وتاخدي بعدك وتجري، لا اصبري على حاجتك، خليها تاخد راحتها كده على البوتاجاز، واقعدي قلبي فيها كده بالراحه خالص. هي انا بشوح اسمها دي تشويحه البسله، انا بشوح البسله يا جماعه اهي لغايه ميتها ما بتنشف خالص، سواء في مفرزنه غير مفرزنه، انا بعملها بالطريقه دي، ما بغيرش طريقتي فيها، هي انا ماشيه مع الطريقه دي عندي معتاده، انا ما بغيرهاش اهو. عشان تعرفي تاكلي اللقمه طعمها حلو. الرز بتشوحيه، البسله شوحيها، الفراخ نفسها الفراخ البيضه انا بشوحها، البط نفسه بيتشوح، في ناس بتشوحه وفي ناس بتسلقه، يعني على حسب يعني عادي، ما مش هيقولك لا. شوحي حاجتك كده عشان طبيخك يبقى طعمه حلو، لو عندك ضيوف ولا حاجه ما حدش يتكلم على الاكل، او جوزك حتى وانت يا شيخه بياكل اللقمه طعمها يبقى حلو كده في بقه، يقول لك كلمه حلوه حتى يرضيكي بكلمه حلوه اهو. بصي بقى ما عادش فيها ميه ازاي، بصي اهي ما عادش فيها ميه خالص، نشفت. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هنحط لها البهارات بتاعتها، ادي الفلفل الاسود اهو، نحط برده حبه كزبره وحبه كمون، هو طبعا ايه الكمون خلص بس هنعمل شويه تاني مش مهم. وقلبي برده
نفسي بس كده تشم ريحه البهارات مع ريحه البسله كده وهي بتتشوح، حاجه كده تفتح النفس. الله عليك والنبي، تسلم ايدي ما شاء الله. ورغم كل ده بحط برده مرق الدجاج في الاخر، بس مش دلوقتي يعني، بعد ما بحط لها بقى الميه بتاعتها وكده. نعم يا ماما، حطها عندك يا حبيبي اهو يا قلبي، اختك انت وهي اهي ما شاء الله اهي. والطماطم اهيت برضو حطيناها، ما بحبش اكتر طماطم من البسله عشان ايه ما تبقاش تقيله. احنا هنا بنحبها الطماطم بتاعتها خفيفه مش تقيله. انا كده خلصتها، هسيبها بقى تتسبك مع نفسها خالص وبراحتها خالص على البوتاجاز. هسيبها انساها اساسا، اخليها تتسبك خالص. الطماطم بتاعتي غليت اهي في البسله غليت يعني اهي. طبعا لو انت جايبه البسله وخايفه منها تطلع مسخه ولا كده، انا هديك الحل الامثل. طبعا احنا متعودين كلنا احنا بنحط معلقه صغيره سكر على خاطر على الطماطم بتاعت اي حاجه، بتاعت اي طبيخه يعني. فالبسله بالذات بحب احط لها كده. شايفه المعلقه دي كلها اهي، معلقه كبيره سكر اهي. استني بس لسه شويه، اصبري انت مستعجله ليه؟ اهو بصي معلقه ونص سكر، وبلاش نحط النص يا ست عشان ما تزعليش. اهو كفايه سكر. هتقولي لي طب ازاي؟ هقولك زي الناس هتطلع معاكي احلى بسله اهي. حط عليها فلفل اسود وحط عليها كمون وشويه كزبره، وادي اللهم صل على النبي حطيت السكر اهو. هتاكلي شويه بسله زي العسل. هسيبها بقى تتسبك فيها خالص بقى، هي لسه ما اتسبكتش اصلا كده، لسه ما اتسبكتش. هنسيبها تتسبك، هوطي عليها البوتاجاز بتاعي واسيبها تتسبك. بقى البسله بتاعتي كده خلاص اتسبكت، وهحط عليها الميه ومرق الدجاج برده اهي عشان تزود الطعم حلاوه من الاخر اهو. انا بحب احط عليها ميه، ما بحبش الشوربه على الطبيخ وخصوصا البسله لانها بتبيض اهي. هسيبها بقى تستوي تاني ونبقى نرجع نشوفها. البسله طبعا خلصت خلصناها. هننزل بقى بالفراخ، انا حاطه الحله اهي تسخن سامعين اهو. اديها الصدمه دي. طبعا الرجول اكيد مش هنرميها بتاعت الفراخ يعني، اكيد مش هرميها. انا كنت نقعت ليمونه كده وظبطتها قبل ما احطها. وادي البصله بتاعتي مكموره اهيت على كمون وفلفل اسود وايه وشويه كزبره. زي ما قلنا ايه حاجتنا تتشوح الاول، لان هشوح ايه الفراخ برضه. وادي طماطم اهيت متصفيه، الطماطم دي متصفيه اهي. الملح بقى بالمره عشان اصلا هسيبها تستوي في التشويحه، مش هحط عليها ميه. والمهم بقى في الليله دي كلها، احنا لما بنروح عند العطار بنقول له اعمل لنا شويه بهارات شوربه، فبيعمل لنا الحاجات دي خلطبيطه كده على بعضها، ورق لورا على روزماري على كبابه صيني وفلفل اسود والكلام ده كله اهو. فلفل اسود حب مش مطحون، وقرنفل وحبهان اهو. الحاجات دي بتدي نفس حلو قوي للشرب. هقلب الليله دي كده بعد ما حطيت الحاجات دي كلها، هقلبها اهي. بتاعت اساسا مش عارفه هي لازقه، زي ما قلت لك ما تستعجليش على حاجتك، ما ترميهاش وتجري، لا اظبطيها. انا كده ايه عملتها يعني قلبتها، هغطيها بقى واسيبها تتشوح مع نفسها خالص. طبعا احنا عملنا البسله واستوت وحطينا الفراخ مستنيه بس تغلي، بعد كده اغطي عليها. ايه اللي ناقص؟ اعمله الرز. هنعمل رز بالشعريه بقى الليله دي كلها. انا كنت حاطه الحله تسخن اصلا وحط فيها زيت، وادي السمنه برده، انا بحط زيت وسمنه على بعض اهو. السمنه اتقدحت هي والزيت. بصوا بقى
شايفين البرطمانات دي بتاعت المربى، انا ما برميهاش، بحط فيها لسان عصفور، بغسلها يعني وانضفها واحط فيها ميه سخنه اعقمها وكده، وبحط فيها لسان عصفور، بحط فيها شعريه، اي حاجه عندي جافه بروح جاي احطها فيها زي كده اهو. طبعا انا اكحل السمنه واكحل الزيت على بعض اهو. ما بتاخد اول ما تنزلي بالشعريه ما بتاخدش معاكي سوا اصلا، تحمر على طول اهي. الشعريه احمرت، هنزل عليها بالرز اهو. طبعا انا مصفيه كويس قوي من الميه، يعني عايزه اقول لك الميه ما فيش ميه خالص في الطبق برضو عشان تبقي عارفه اهو. اهم حاجه انك تشوحي الرز. انا دلوقتي بشوح الرز والميه طبعا بتاعته غليت، انا بحط ميه مغليه وما بحطش ميه من الحنفيه، ما بحبش احط ميه ساقعه على الرز. اه يا حبيبتي يا حبيبه قلبي انتي اهو. نحط له بقى الملح ونسيبه يتشوح شويه. طبعا هتقولي ملح كتير، لا الملح مش كتير ولا حاجه اهو. كل واحد بيبقى عارف معيار الحاجه اللي بيحطها ايه. لما بتشوحيه كتير بيبقى طعمه حلو قوي. عايزه اقول لك ان انت بتاكليه ممكن تاكليه لوحده اه والله. يعني شايفين القماشه كانت الولعه مسكت فيها، وكويس انها ايه ما لسعتنيش. زي ما قلت لك قبل كده بلاش الاستعجال اهو. انا مش مستعجله عليه برضو اهو. مش هحطه بقى يا دوبك الشعريه تحمر اقلب الرز اقلب الميه واجري يا بت، لا مش جارين ولا حاجه. احنا هنقف جنب منه اهو لغايه ما يتشوح. والفراخ بتاعتي اهي قايمه تغلي، هوطي عليها برضو، بس هي الانبوبه بتاعتي على شكل انها هتخلص اصلا، فربنا يسترها لغايه ما اخلص. انا اصلا بعمل عشاء مش غدا. شايفين الولعه؟ مش عارفه كل ما اروح اجيب فوطه مطبخ ابص الاقي الولعه تلقط فيها بسرعه، مش عارفه اعمل ايه. شوفي انا كل الوقت ده انا مش عايزه افصل عشان تعرفي قد ايه انا لسه بشوح في الرز، ومش عايزه احط الميه دلوقتي. جربيها بجد والله. طريقه الرز كده هتبقى حلوه قوي ليكي وهتعجبك وهتعجب ولادك وجوزك. انا بقول لك والله تاكليه كده من غير حاجه خالص، طعمه بيبقى حلو قوي. وزي الفراخ بتاعتي برضو غليت اهي. هنهدي عليها عشان تاخد ريحتها برضو. اوعي تزهقي مني ولا تزهقي من الفيديو، هزعل كده منك. اوعي تزهقي، مش عايزاكم تزهقوا والله. اهو الرز اتشوح خلاص، دوقيه شوفيه ناقص ملح ولا لا. انا بتاعي ناقص ملح شويه.
بحبش الاكل الدلع. الاكل الدلع ده بيحسسنا ان احنا عيانين كده ومش عارفين. شايفه وسامعه انت؟ شايفه؟ قولي ما شاء الله بقى. اهو كده خلاص، هغطي عليه واسيبه يستوي. شيف يا ولاد، بتقولوا شيف على قد الحال كده. غطيت عليه وهسيبه بقى يستوي مع نفسه وهوريه لكم تاني. تعالوا بقى نشوف الرز اخباره ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بصي، بسم الله ما شاء الله، مفلفل يا جماعه والله العظيم بجد حاجه تفتح النفس. بصوا شايفين الرزايه برزايه اهي، الرزايه واختها جنب منها. الرز متدلع ولا انا مدلعاه؟ بص الجمال، مش معجون ومفلفل وطعمه حلو وريحته حلوه اهو. تعالوا بقى اوريكم البسله برضو. بصي بقى البسله احنا بنحبها ايه، الطماطم بتاعتها مش تقيله، يعني احنا بنحب الطماطم تبقى ده المعدل بتاعها. عشان ما ترجعش تقولي اصل انتي مخففاها وكده، لا. وادي الفراخ بتاعتي طبعا بتتشوح. شايفه الجمال؟ كل ده على فكره انا ما حطيتش ميه اصلا، اللي طالع ده السمنيه بتاعت الفراخ وميتها، يعني هي كلها كده في بعضها. انا ما حطيتش ميه اصلا، لسه ما ضفتش ميه اهو. طبعا مش عارفه اقلبها، مش عارفه ليه، بس انا ماسكه التليفون بايد وايه وبقلب بايد، ما علينا. المهم هي بعد ما تخلص طبعا هحمرها. انا يا ولاد كده خلصت الفيديو بتاعي. ما تنسونيش بقى في الكومنت الحلو ولا اللايك الجميل بتاعكم، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد يا حبايب قلبي.